هذا الشاي اشرب. ولا عصيرها مو شاي. طب اشوفه حار. حار الشاي، شاي مو عصير. هذا هو. بس حطوا لي اياه بقلاص. مو هذا ابو سعدون، خاف على الله، صدقوني ابو سعدون، خاف على الله. سخونة. هسه اشرب الكت، يلا. انتم البشر، خاطر الله سخونة. هسه فضي يعطيني 5000 بسرعه، يلا قبل ما يجينا ابو سعدون، يلا بسرعه بسرعه. فوقاها. هلا 5000 اليوم. شو 5000 هاي جديده؟ ما تخليت والله تضيعينها عمي، انا ضمها يمي. اشكر رب رزق خاص. تسولفون، اقول الشاي وين راح الشاي؟ جيب الشاي. جيبه. إيه هذا الشاي ثاري هنا بالبطل. اقول وين تروح المونه ثاري؟ اقول الشاي شو نشربه مو طيب. ثاري المونه هنا تروح بالشاي. استلمت بعد، استلمت حتى اراجع الميزانيه مال البيت. هذا الشاي هنا غادي يروح. لا تفضح قدام اخوي، اسكت. فضيحه. جيب 5000، يلا اعطيه 5000 عشان خفي على القرابة هم داكم. انا خلي ما اخلي اختك تشد وتبدر، هاي اختك تريحني. تاخذون راحتكم، تشربون كيفكم وتطقون بيض مو؟ انا افتهم، ترى. اليوم جبت لكم شغله تخبل، مفاجاه. ويلي جبت لنا لفات. قبر يلفك لك لفات ايش؟ ترى محترمك على قد 5000، بس 4000 بقى بس 1000 دينار واطردك، خليني محترمك. سعدون انت مو كنتي تحلمين سعد الجام هاي بيت حسن بيه جام بالشبابيك ومسحين ونطبخ. ها صحيح، حط صحيح مو حلو، كافي تقرصنا صحيح. غسل اغسلك يا بيت يا شبابيك، انت وين تسولف؟ بس اصبر شوي، اصبر اصبر. عافيه درجه. شفت بالمول عنده محل مال ملابس، هي محتاج عامل يمسح الجام، فقلت انا عليش خل اخذ شتي وجمولي واني ونمسح الجام مال منصور. ومدنا 10000 دينار، ليش نضيعها؟ شنو؟ اني؟ هم سعدون الجميله، النسوان من طبي المنطقه كلها تطق صور وياي، امسح جمالي ليش؟ ليش؟ ايش بيك عيني بنت ابو الباجله صارت تمارين، انت وين قاعد 10000 دينار باليوم؟ على الأسف أبو سعدون أم داك سخونة تجيب الوسخ. قوم قوم خربان، قوم خربت.